الكل، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا les attributs HTML access key، باش نحاولوا نفهمها مع بعضنا ونعرفوا علاش نستعملها، وباش نشوفوا des exemples. به ال access key هي attribut HTML كما قلنا، نستعملها باش تسهل علينا نوصلوا لحاجة معينة في page web باستعمال short key في ال clavier. به هي généralement نستعملها باش نسهلوا على العباد اللي ربي اختبرهم في صحتهم، كيما فقدان البصر أو ضعفه، إن شاء الله ربي يشفيهم، وإلا juste باش نسهلوا نوصلوا لل élément معين كما قلنا نتاعها. نجيو لل élément اللي حاجتنا باش نوصلوا له، نحطوا له l'attribut access key مع caractère. في l'exemple هذا ال caractère s، ونزيدو نفهمها اكثر مع بعضنا. نوصلوا لل élément تختلف بين ال browser وبين ال système d'exploitation كيما في الجدول هذا. mais احنا باش نستعملوا ال Edge، ال Edge هو يشبه للكروم في ال shortcut، اللي هي alt مع ال access key caractère اللي هي s. في l'exemple هذا juste هكا، نزيد نفهمها اكثر. نشوفوا مع بعضنا exemple pratique من freeCodeCamp. باهي، في ال chapitre responsive web design، في learn accessibility by building a quiz، في step 68 اللي هي آخر step. كي بعد ما كملنا ال page هذه متاع ال quiz، اللي هي تتقسم ل trois sections، اللي هي student info، HTML، CSS، تمشي لهم لنا بال navbar. اقترح انه نزيدوا ال access key لكل link باش نوليو نسهلوا على رواحنا. به ريت لنا في ال access key اعطينا الحرف i اللي هي اول حرف من كلمة information، ولنا اعطينا h، وهوني c كأول حرف من كل section كما قلنا. به في عوض باش نوليو كما قلنا navigate منها، باش نعملو نوليو ننزلو من ال clavier alt اول حرف. به مثلا h تولي يمشي وحده، alt c يولي يمشي لل section CSS، نرجعو لل information student بال alt i. ان شاء الله تكون واضحة. لكم ال lien في ال description تاع ال chapitre. تو باش نشوفوا مع بعضنا exemple اخر كيفاش نستعملوا access key في lien يهزك ل page اخرى، مش كيما لنا في نفس ال page، navigate في نفس ال page. بال exemple هذا في W3Schools كيفاش يهزك ل page اخرى. ناخذ ال code copier، نحلو page جديدة في ال VS Code، نعملو copier ونحلو ال page نرانيوها في ال web. donc كي ننزلو على lien HTML، donc باش يهزك ال HTML tutorial في ال W3Schools. باهي، ولنا حاطين ال access key كما تشوفوا لل HTML caractère H وهوني C. في عوض donc باش ننزلو على ال lien نوليو نعملو alt، شوف ال souris لنا، donc باش ننزل على حد شي، donc alt H، donc قش عليا نزلت على ال lien. كيف كيف C، alt C، نفس الشيء. تو بعد ما شفنا كيفاش نوصلو لل lien اذا كان في ال page والا يهزك ل page اخرى، تو باش نشوفو كيفاش نوصلو ل input معينة. donc كاني محضر لنا في المحضر، محضر code juste متاع formulaire بسيط، juste باش ما نضيعوش الوقت. نعمل لنا form.html. سامحوني. به صنعنا fichier جديدة اسمها form، نصنع structure متاع HTML ونكوبيو ال code juste ننظموه. به تو باش نشوفو كيفاش باش نستعملو ال access key باش نوصلو لل attribut هذوما الكل. نستعملو ال access key، نجيو لكل input ونحطو فيها access key. ونحط الحرف الاول من كل ال input شنو الوظيفة نتاعو. donc هذه نحطو name، donc N. باهي، ولنا باش يختار gender، so نحطو لنا axis key لنا M، axis key. ولنا ما نحطوش F خاطر déjà في ال Edge فما alt F، فما fonctionnalité alt F، donc نختارو H، معناها woman، اقرب نفس الشيء. باهي، لنا في ال text area زادا نحطو A، axis key A. باهي، في ال input اللي هو ال bouton submit، axis key S، وفي ال reset نحطو axis key R par exemple. ونمشيو نجربو مع بعضنا. donc go live server. باهي، donc باهي، حطينا في ال N احنا، donc نخرجو منها ونحطو alt N، donc باش يمشي لل name نكتبو اللي يجي. باهي، باش نختارو مثلا femme، تعمل alt و H، موقع حطينا H احنا. باهي، باش نمشي لل adresse، alt A لل adresse، donc مانيش قاعد نستعمل في ال souris، donc juste clavier. باش ننزل على ال submit ننزل alt S، تبعثت ال données. واضح؟ بالطريقة هذه نسهلوا باش نوصلوا لل input. شفنا اغلب ال input كيما text area، input text، type text، radio، submit، كذا. وباش نزيدو نسهلوا اكثر على العباد اللي عندهم مشاكل كما قلنا من الاول، مثلا في البصر، donc باش نزيدو description صغيره، مثلا هذه نحطها فوق ال name BR، ونرجعو نزيدو description الثانية على input text هنا. باهي، نرجعو لان نلقاو description ديال زد. باهي، كيفاش باش تستعمل ال description دي؟ كيفاش باش يعرف هو لازم ينزل على ال alt N؟ كيفاش لازم يعرف ينزل على ال alt M اذا كانوا في ال Windows، والا alt كيما في الجدول اللي الاول، alt M plus مثلا control alt M باش اذا كانوا مثلا في ال Mac OS ولا Linux. باهي، فما option في ال Edge اللي هي read aloud، هذه clic droit read aloud، يولي يقرا لك ال texte الموجود في ال page هذيك. juste نستناو شويه. Form. Create account form. Press Alt plus N Windows to focus on name input. باهي، كيما قال اسمع انه press alt plus N في ال Windows to focus on name input، donc ينزل alt N، donc يلقى روحه يكتب في ال alt name.